الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 24 من يوليو. الجيش الروسي يواصل تقدمه في جبهات مختلفة، من زابوروجي إلى اتجاهات دوبروبيليا إلى مناطق مختلفة في اتجاهات خاركيف وغيرها. التوسع مستمر والتقدم مستمر، وكذلك أيضا في اتجاهات سومي. فما الذي يحصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية، وسنتحدث أيضا عن التقدم الروسي في جبهة دنيبرو. رجاء لا تنسوا مشاهدته كاملا، مشاركة الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء. ونبدأ من العمليات الروسية في جبهة زابوروجي في القطاع الشرقي. الوحدات الروسية، وحدات اللواء 39 واللواء 40، تواصل التقدم نحو قرية ليسني. وصلت الوحدات الروسية إلى مشارف هذه القرية كما تلاحظون. سيطر الجيش الروسي على كامل هذه المنطقة باللون الزهري. هذه المنطقة هي بعمق نحو 3 كيلومترات، بعرض 1.64 كيلومترا. الجيش الروسي يتحرك على طول المنطقة هنا، فيما الوحدات الأوكرانية تتمركز في ليسني وتحاول التصدي لهذه الهجمات الروسية ومحاولات الاختراق باتجاه البلدة نفسها ومحيطها. فالجيش الروسي أيضا حين سيطر على هذه المنطقة أصبح على مشارف قرية ليبيتسكي هنا في هذا المكان، حيث يحاول الاقتحام على طول أحزمة الغابات. لذلك قلت لكم الجيش الأوكراني يحاول التصدي لمنع القوات الروسية من التحرك عبر أحزمة هذه الأشجار تجاه هاتين البلدتين. أما فيما يتعلق بالوحدات الروسية الأخرى المنتشرة في القطاع، فالوحدات الروسية تعمل على طول المنطقة هنا باتجاه كوباني للعودة إليها، فيما القوات الأوكرانية تشن هجمات مكثفة جدا باتجاه هذه المنطقة هنا وباتجاه هيركي للعودة إلى خطوط الاشتباك القديمة القريبة من مدينة يوليابول كما تلاحظون. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى، ففي دنيبرو الوحدات الروسية تمكنت من التقدم شمال نوفوبيدورودني على طول الخط الإداري بين دنيبرو وجنوب دونيتسك. الجيش الروسي سيطر على هذه المنطقة كما تلاحظون. هذه المساحة باللون الزهري هي بعمق 3.29 كيلومترا، بعرض 1.66 كيلومترا. تحركت القوات الروسية من هذه البلدة على طول المنطقة هنا لفرض السيطرة والضغط. وكما تلاحظون هذه المنطقة تضم واحدة من أكثر شبكات التحصين الأوكرانية كثافة في هذا الاتجاه، والهدف كان واضح أنه حماية مقاطعة دنيبرو من أي تحركات روسية على طول المنطقة هنا للانتقال إلى جبهة مقاطعة دنيبرو. ولكن القوات الروسية في وقت سابق استطاعت الاختراق وتواصل توسيع السيطرة والضغط. اليوم بات باتجاه سيريفكا. الوحدات الروسية تتحرك على طول المنطقة هنا للضغط نحو سيريفكا وربما غربا باتجاه رايبول، لكن علينا مراقبة الأمور. فكما تلاحظون سأخفي التحصينات قليلا. تلاحظون أنه بات هناك الكثير من المناطق من الجيوب الموجودة في هذا الاتجاه. طبعا التحصينات تلعب دورا في تشكيل عقبة أمام التحركات، أمام سيطرة واسعة وشاملة وكاملة. لذلك تحتاج الجيوش لتغيير مسارها للسيطرة في موضوع الميدان على هذه المناطق، وهذا يلعب دورا هاما في الضغط قدر الإمكان، استنزاف الطرف المهاجم. وهنا يحتاج المهاجم إلى خطط ذكية للتعامل مع هذه الحركة كي لا يتم استنزافه. لذلك كما رأيتم في هذه الحرب الحديثة، في ظل وجود التكنولوجيا والأسلحة الحديثة والمسيرات، الأمور ليست كما عاهدتموها. أما على صعيد التحركات في دوبروبيليا، تحديدا باتجاه الخط الذي يربط دوبروبيليا نحو كراماتورسك، هنا على طول هذه المنطقة كما تلاحظون كانت القوات الروسية تتقدم في شمال فيلني. التحرك الروسي كان قد أدى إلى سيطرة على كامل هذه المنطقة إلى الشرق من ستيبي، فسيطر الجيش الروسي على كامل هذه المساحة باللون الزهري. هذه المنطقة هي بعمق 1.35 كيلومتر كحد أقصى، بامتداد 3 كيلومترات. الوحدات الروسية نفس المبدأ،
تتحرك على طول أحزمة الأشجار وتحاول السيطرة والضغط قدر الإمكان. الجيش الأوكراني المتواجد اليوم في ستيبي وفي اتجاهات روبيجني يحاول إعاقة هذا التقدم الروسي، ولكن كما تلاحظون يعني الجيش الروسي واصل تقدمه، فيما تحاول المجموعات الروسية الأخرى إشغال الجيش الأوكراني باتجاه النصف الغربي من أنيفكا وفي اتجاهات جنوب دوبروبيليا على كامل هذا الامتداد في كامل هذا الاتجاه. المعركة ليست سهلة، الضغط كبير والطرفان أمام مسؤولية كبيرة. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى ففي جبهة فولشانسك كان الجيش الروسي قد واصل نشاطه وتقدمه بعد أن كان قد سيطر بالأمس على هذه المنطقة. عاودت الوحدات الروسية نشاطها وتقدمها بشكل أكبر وتقدمت نحو زخاريفكا وسيطرت على هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية في هذه المنطقة كان نحو أكثر من 2.25 كيلومتر بعرض 4.73 كيلومتر. العمليات لا تزال مستمرة والهدف واضح: السيطرة على المزيد، تأمين المناطق حتى هذه البلدات يعني على طول النهر الموجود هنا، ومحاولة الضغط باتجاه بيليكولودياز. هذا دون أن ننسى أن المعارك لا تزال مستمرة في هذه المساحة الموجودة هنا في محيط فيلشا وفي اتجاه المنطقة هنا من بيليكولودياز باتجاه يوكرينسكي. الوحدات الروسية تحاول الضغط بشكل كبير. اليوم نحن أمام جبهة تمتد عشرات الكيلومترات في هذه المنطقة، وحدات كثيرة من فرق عسكرية روسية مختلفة تخوض المعركة أمام قوات أوكرانية يجري إرسالها يمكن قول وتعزيزها تباعا في محاولة للصمود على كامل خط الجبهة الموجود هنا. كلما تقدم الجيش الروسي في العمق وكلما سيطر أكثر يعني تحاول القوات الأوكرانية منع الجيش الروسي من تحقيق مكاسب على طول هذا الحد لمنع إنشاء منطقة واحدة أمنية على طول الحدود الروسية الأوكرانية. أما ما حصل في سومي فهنا كانت الوحدات الروسية قد تقدمت باتجاه المدينة. التقدم كان داخل بيساريفكا في الجزء الشرقي والأوسط. الجيش الروسي فرض سيطرته على كامل هذه المنطقة باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ تقريبا كيلومترين بعرض 1.74 كيلومتر. العمليات لا تزال مستمرة، الضغط الروسي متواصل، والجيش الروسي اليوم مهمة هي السيطرة على هذه المنطقة في محاولة للحصول على طريق نحو مدينة سومي بهذا الاتجاه. تلاحظون أهميتها، هذا الأمر هام للغاية جدا. إضافة إلى ذلك تحاول القوات الروسية الضغط باتجاه خوتين حيث تتمركز الوحدات الأوكرانية، وتحاول في نفس الوقت السيطرة على هاتين البلدتين لتأمين خط أفضل، خط تنطلق منه الوحدات الروسية نحو مدينة سومي. العمليات لا تزال مستمرة أيضا في هذه الاتجاهات حيث القوات الروسية تواصل نشاطها نحو هذه البلدات. فهل ستصمد الوحدات الأوكرانية؟ هل ستشن هجمات مضادة أم أن الروس سيواصلون إحراز تقدم؟ هذا ما علينا معرفته، ولذلك أقول لكم تابعوا دوما القناة، تفقدوها، شاهدوا مختلف المسائل التي تعرض في هذه القناة، شاركوها ليستفيد الأصدقاء. وشكرا على دعمكم وعلى وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.